Exercice 3 فيه deux méthodes هذيك. هذا عملناه ولا ما عملناش؟ لا، عطينا. نخدموا في الدار. Page كلها مازلنا مسي ما عملناهاش. هذه عطيتكم باش تخدموها في الدار، donc شكون يجي يخدمها معايا؟ Donc هاي تفضلي تفضلي. نربطوا المرة الاولى l'horloge. خلينا نقلب الطابلات بل خلينا نربط نبدل الطابلات باش تركب. مش باش يمرضنا l'ordinateur. تفضل يا عندك سؤال، تفضل. مش تو ال compteur BCD وال compteur décimal نفسه؟ ال compteur BCD وال décimal كيف كيف، ما فما حتى فرق. فهمت. OK. نعرف، نحب نتاكد. اي لا، كلامك صحيح، ما فما حتى فرق، فهمتني، juste الاسامي مختلفة هكا، فما حتى فرق. Donc شو نعملوا لهنا؟ شنو نربط ال QA؟ نربطوا بال QB، بال CKB. صحيح، باهي، هذا كلامك مزيان. Donc l'horloge خلوه نحطوه في ال CKA. بارك الله عليك. Donc نجي l'horloge نحطوه في ال CKA. هذه قداش تسوى؟ 1 2 1 2 4 8. Donc شنو نخرج في ال sortie؟ Compteur modulo 10، نخرجوا QC وال QA. علاش؟ باش خاطر 1 2. ايه، عندي قداش باش تخرج انت modulo 10؟ لا لا، باش تafficher. باش نخرجوا 10، باش نحسب الصفر 9. نفسرها لك. نخرجوا 10 juste. Donc نخرجوا 10، صحيح، 10 اللي هي 8 مع 2، OK. اي بس خدت ماني انا خدمة بالمقلوب، معناها فهمتي تو خدت فيها. والله فهمتك، اقسم بالله فهمتك. ورقتي هذاك علاش دخلت معاهم. والله فهمتك، انت خادم l'horloge في ال CKB. اي في ال CKB هذاك علاش دخلت. وال et هذه من غير ما تعملها fonction et، خاطر déjà هو عطاك fonction et. عملت مره، عملت مرة لا. جوك باهي، اما حاول ديما ما تعملهم، ما دامك تنجم تستغنى عليهم استغنى عليهم باش نربحوا شوية عط. تفضل تفضل تفضل. شبيه زوز compteurات هذوما قداش باش يحسبون؟ عطانا هو قداش باش يحسبونا؟ عطانا انا مكتوبة باللوطه modulo 10. Modulo 10، فهمت، يعني احنا بدينا بال deuxième méthode، فهمت؟ لا، هي هذه ال première méthode تتسمى، هذه deuxième méthode، تحط l'horloge في ال CKB وتربط ال QD بال CKA. كاو c'est bon. يعطيك الصحة. باه باه، بارك الله عليك. ايطاليا فما قرص نزلت عليه، فما ايطاليا طبعا ايطاليا فما قرص نزلت عليه باش تاخذ ال contrôle من ال screen نتاعي، انا نزلت لك ديك line، فما قرص نزلت عليه ما عادش تنزل عليه بالله باش ما طلعليش plaque. نحكي مع ايطاليا لا مش مع الكل. باه، donc لين نربطوا ال QD بال CK بال CKA. Donc تولي هذا الضعيفة نخرجوا ال QC وال QA. بارك الله عليك. Donc شنو نوليو نخرجوا ال huit وال deux، donc ال QA وال QC نحطوهم في ال fonction directe من غير et، عندنا et حاضر. من غير et، déjà عندنا et حاضر. هذا normalement لا قريناه المرة اللي فاتت. OK، واضح شباب ولا مش واضح؟ باهي نسيم كان عندك سؤال؟ الصوت مريقل normalement هيك. نسيم كان عندك سؤال؟ ها حليت لك الميكرو نتاعك، خلينا نسكر الميكرو نتاع صعب باش ساعات واحد يحل الميكرو نتاعو. خلينا نفسر لكم شباب علاش نسكر الميكروات. فما شكون يبدا الميكرو نتاعو محلول، juste محلول وهو ما يعمل في حد شيء، برشا تقربيع قاعد يوصل، سواء هواء في الميكرو سواء تحريك نتاع كرسي، واني نسمع بال kit معناها بال micro بال casque، donc الصوت يوجع لي وذني. وحاجه اخرى في التسجيل بعد اللي يقعد لكم الصوت فما noise تحسوا في الصوت. OK، donc هكا على ماذا بيا نسكر الميكرو باش يقعد الصوت نظيف، واللي عنده اللي يحب يتكلم ولا حاجة يتكلم ما يسالش. Donc نسيم حليت لك الميكرو تنجم تتكلم. نسيم كان عندك حاجة، الميكرو نتاعك ما سلام. السلام والرحمة. مسيو بلي دخلت هذه ال séance montage biquinaire خدمتوا عليه ولا؟ ال montage biquinaire خدمنا عليه في اول حصة وعملنا عليه ال chronogramme وفسرنا له جو باهي. Juste ارجع تفرج على الحصة اللي قبل هذه وقعوا. واضح. OK، ديما لا قبله، ديما بالله يا شباب اللي غاب حصة، اللي دخل جديد في حصة، ديما يتفرج على قبله، راهو مسلسل. ما تجيش المسلسل تتفرج، مش ماتش نتاع كورة، راه كورة تنجم تتفرج على ال finale وكو، لكن مسلسل ما تنجمش تتفرج على الحلقة السادسة وانت تتفرجش على الاولى والثانية والثالثة والرابعة والخامسة، حتى كان تتفرج على السادسة بتجيك ماسطه. كيف كيف. Juste معلومة. OK، donc نتعدى ال besoins. هذه خدمناها ولا ما خدمناهاش يا شباب العلا؟ هذه خدمناها ولا ما خدمناهاش؟ Non مريك ايس. اش نخدمها هذا؟ غن télécharger driver. هاي سيدي كاين. donc خلينا نحاول نخدم لكم كعيبه اني باش تبدا العملية واضحة، وبعدين يخدموا وحدكم. باه اسمعني ليكم انتم juste باش تفهموا، باش نبدله لكم هذا 92 modulo 92 juste باش نوريكم فاصل جدد. OK donc شوفوا مع بعضنا يعني شباب، كي يقول لي modulo 92 معناها ال cycle نتاعي شي يطيح من 0 ل 91. كي نقول 91 باش نرى 91، باش نرى 91 لازمني نحط 92 اللي هي طعم باش عيني تنجم ترى ال 91 خاطرو سريع. علاش؟ اللي ما فهمش pourquoi، خاطرو سريع مش بطيء. OK donc نجيو ل l'unité، هذا l'horloge، قريب l'horloge هو l'unité والبعيد من l'horloge هو ال dizaine. donc لنا باش نحطو ولنا باش نحط 9. باش نجي لل taux نكتب ال poids نتاعي، donc نخدم ال mise en cascade. في ال mise en cascade باش نعمل Q 0 بال CKB هيك، ولا عندي compteur modulo 10 باش نربط لهنا ال Q 3 بال CKA، وكيف كيف لهنا Q 0 بال CKB. donc عملت ال mise en cascade، هذه الكل لحمتها في بعضها، ال circuit هذا الكل لحمتها في بعضها رديتها modulo 10، وبعتالي هذه رديتها modulo 10، وبعتالي هذه وهذه دخلتها في بعضها ورديته modulo 100. به هذا شنو عملت بالاخر. بعدين شنو نخرج 92؟ شوفوا معايا يا شباب كيفاش نخرج 92. donc نكتب ال poids نتاعي 1 2 4 8، ولنا 1 2 4 8 خاطرو BCD. نجي لهنا توا شوفوا مع بعضنا عشان نخرج 2 منا، وعندي 9 من هنا. donc نجي نخرج 9 من هنا اللي هي 9 اللي هي 8 و1. donc شو عملت تاني طاولة هنا؟ نفسر لكم. حطيت 92 في fonction et، باش نفسرها شو et كيفاش صورتها كيما كل légère. به donc نجي لهنا هذا باش ندخلو في ال remise à zéro. نعاود نفسر شو عملت. OK donc جيت لهنا عندي 92، خرجت لكم 2 من هنا، هون 2 هلا بالاصفر هذا، وجيت من هنا خرجت 9، الكل حطيتهم في fonction et. الواه تقول لي الكل حطيتهم في fonction et باش نصنع 92. ها 92 صنعت 92، 92 رازيت به ال circuit نتاعي الزوز. تقول لي علاش دخلتهم في الزوز؟ خاطر انت بعد ما طفيش 92 تحب ال compteur ات الزوز يرجعوا ل zéro zéro، بعد معناها بعد 92 ال compteur هذا باش يرجع للصفر، ال compteur هذا باش يرجع للصفر. واضح ولا مش واضح؟ câblage هذا واضح ولا مش واضح؟ اللي عنده حاجة مش واضحة نجم يسال يقول لي هذه ما فهمتهاش نفسر له انا. حسام تفضل. الو الو السلام عليكم. السلام. نسمع فيك. ما مسيو الخدمة انا خدمت على اساس 90 الحق مش 92، عملت تصحيح. ما يسالش. ايه شنو المشكل؟ كيفاش نربطوهم بعد في l'afficheur؟ لا l'afficheur عادة يعني اني ذبيته خاطر نسخلو سهل برشا. باه donc l'afficheur عندك l'aiguille بكل هو اللي على اليسار كيما في المدرسة قرينا مثال 1470. شكون l'aiguille هنا؟ الالف اللي هي اللي على اليسار. يجي l'aiguille بكل هو هذاك اللي على اليسار واربطه باللوطاني بكل، اربطه ب l'aiguille ال Q 3 OK وال Q 2 اربطه باللي بعده، وال Q 1 اربطه باللي بعده، وال Q 0 اربطه باللي بعده. OK واضح مسيو. هذيك هي العملية نتاع l'afficheur معناها easy peasy. ربطنا ال QD بعد ال QC بعد ال Q 3 Q 3 Q 3 Q 2 Q 1 Q 0 ربطت. هذا ال MSB اللوطاني، ال MSB مع ال MS كيف كيف ال Q 3 بهذا. سير تفضل. كيف كيف فما حتى نجاوبك على اسئلتك الكل. ال remise à neuf هذه هذيك مش باش نستعملها اللي تهزك لتسعة، اربطها في ال masse. هذيك ترجعنا لتسعة، هذيك تهزك لتسعة بالضبط، هذيك تهزك لتسعة يعني ترجعنا لتسعة، ال valeur initiale تحط لنا تسعة. صحيت، معناها كي تحط un لهني و un لهني تهزك لتسعة. بس عندي سؤال اخر. اي تفضل. سي تو كما عرفتوش معناها ال remise à zéro في ال compteur الثاني، في ال compteur واحد برك. اي واللي اللي عملنا له remise zéro هذاك باش يرجع لل zéro والاخر يبقى يخدم. صح، انت جاوبتني بال logique، اجابتك صحيحه، خاطر قاعد تجاوب في ال logique، قلت لي واحد بركة رجعنا لل zéro، الاخر شكون يرجعوا لل zéro؟ انا شنو نرجعوا لل zéro؟ ياك انت جاوبت، معناها ما دام تحكي معي بال logique ما دامش تجاوب. صحيح كلامك. مسيو تفضل. وفي ال synchrone monsieur ال valeur مثلا. لا ال synchrone خليه ال synchrone مازال ما تخللوش من شكش كلش، خلينا نركزوا في هذا نشربوه وبعدين نموف وفي الاخر الكل يفهموه، اما ما نزربوش وكاو شي يجي واش نحكيو فيه، شو نطولوا معاه ال synchrone. خليه نفس. يعطيك الصحة شفاء ربي، ونعاود ندمجهم لكم، نفسر لك شنو كان ونفسر لك شنو ولا، ما تخاف من شيء. تفضل يا شفاء. مسيو بالله اك l'afficheur ديما نعملوا نفس ال câblage معناها؟ ديما نفس ال câblage والله، ديما والله. القوي على اليسار ديما مع القوي، القوي ديما مع القوي، والقوي هو على اليسار، قمرها كيما في المدرسة 1470 1000 هو على اليسار، وال Q 3 قريناها من l'additionneur هو القوي اللي فيه الرقم الكبير، اكثرش من هيك. واضح. واضحة هي واضحة، مش واضحة، هي واضحة. عايشك. صحيح واضحة. اي واضحة. استاذ بالله نسمع فيك، نسمع فيك. استاذ بالله وقتاش كنت باش نكاسكادي بين زوز compteur ات؟ وقتاش نعرف اللي معناها الساعات ما يتربطش معناها بال CKA ويتربط بال CKB حسب واضح. لا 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 ما فماش يتربط بال CKB وما يتربطش بال CKA بحسب ال front تاع l'horloge. فما ساعات ال compteur نتاعك يكون ال modulo نتاعو صغير، تنجم تستعمل ال div 2 وال div 2 وال div 5، مثال عطيتك. واضح واضح. هذيك شوف فسرها لك، اما مش الحكاية l'horloge لا شيء، نقول لك 200 وتفهمها و logique، ما فما حتى شيء جديد. هاوش نخدمها. باهي واضح. هاوش نخدم لكم تو كعبه على هذيك، donc تسال في اسئلة مزيانه.